بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبنا رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم حبيت نشارككم فيديو طريقة سهلة ومليحة وبنينة بزاف. رايحين نديرو الملفوف بالكبدة، كبدة تاع الدجاج ولا تاعنا هذه الكبدة تاع وقيل تاع الدين. عندي شوية بغيت ندير لهم عفسه، عندي بزاف ما درت لهمش عفايس هادو تاع كيما نقولوا كاسكروطه تاع الملفوف تاع برا هادو، حبيت ندير لهم كيما نقولوا. كان عندي شوي قلت ندير لهم. حبيت نشارك معكم الفيديو ونعطيكم الطريقة سهلة وبنينه بزاف بزاف. واش نديرو؟ نقولوا بسم الله ولا بركة الله ونبداو. déjà راني بديت، راني retard، راني بديت، انا حنقول لكم واش درت. شوفوا هنا انا عندي هنا رطل فرينه. واش درت في رطل فرينه؟ تحبي رطل تحبي كيلو كيما تحبي. درت فيه شوية ملح ودرت فيه مغرفه سكر، كيما نقولوا شوية سكر. هذا ما درت، ما ديري خميره ما ديري والو، ديري شوية ملح وسكر. اعجنيه شوية بالماء، لمية هو انتي تلميه تخلصي انتي زيدي له واحد النص فنجان زيت كيما راكم تشوفوا فيه. زدتلو وبديت ندلك فيه، شوفوا كيف راني نعجن فيه بيديا او يجي شوية لازق، mais معليش دوك يتنحيلو. لميت العجينة تاعي مليح، نعجنها ما نعجنهاش بزاف، الفرينة ما تحبش تتعجن بزاف. حنشوفها لم حتى تتلم لي مليح ونشوفها تلمت لي، نحطها كساعتك في القصعه ولا فاش راني نعجن، ونغطيها ونخليها الوقت اللي تستراح فيه. حنا نوجدوا الطريقة تاعنا. انا هنا عندي شوي كبده تاع الدين، هذه ماشي تاع الدجاج، جبتها قطعتها. عندي يجي واحد نص رطل، والله ما عنديش كمية كبيرة، عندي كمية صغيرة برك، بصح دوك نعت لكم كيفاه قلبتها كمية كبيرة. قطعتها غسلتها bien ونظفتها وقطعتها بالمقص. انا نحب نقطع بالمقص باش نتحكم كيما نقولوا بالقد، كيما نقولوا كيفاش نقولوها، باه نتحكم. نحب نديرها صغيرة نحب نديرها كبيرة. درت شوية زيت في المقله هو حما داك الزيت، انا لحت هذيك الكبده. شوفوا كيف نحركتها، كي تحركيها ما تيسيش دقدقيها، خليها مجموله. درت لها غير شوية ملح وحطيتها تلم روحها كيما نقولوا تتقلع. غطيتها وليت وجبت رحت قطعت الطماطم تاعي وقطعت وليت لها هنا، زدت حركتها غطيتها، خليتها حتى ربع ساعة كيما نقولوا حتى تلمت. وليت ليها حركتها. كنت قطعت الطماطم تاعي زوج حبات كبار يجي نص رطل، قطعتهم كاروات ما رحيتهمش، قطعتهم مربعات، وقطعت رابطه صغيرونه ما بين الدبشه والمعدنوس كما راكم تشوفوا. لوحت كي طابت الكبده تاعي هذيك، شفتها تلمت وطابت، لوحت هذيك الطماطم، لوحت هذاك الدبشه والمعدنوس، درت الكمون، درت الفلفل الكحل، درت الكزبر، ودرت الفلفل الاحمر حر. هادو هما les épices اللي درت، نحركهم كامل. ركزوا لي على الكمون، الكبده تحب الكمون بزاف كيما نقولوا. حركت كلش، غطيت المقله. ها وهنا كي تحركي، même كي تحركي essayez ما تدقدقيش الكبده تاعك، خليها كيما نقولوا خليها مجموله. غطيت كيما نقولوا كيفاش راح نقولوا، غطيت المقله تاعي وخليت الكبده تاعي طابت. هاي هنا وجدت. جبت مقلة اخرى درت فيها الزيت، كنت قشرت البطاطا وقليتها. هنايا كوبيت الزيت، كنت قشرت البطاطا وقطعتها وملحتها، درت لها شوية ملح. ما تقليهاش بلا ملح في العفسة كيما هذه، ما ديري تقليهاش بلا ملح، طول ديري لها الملح وقليها. قليت البطاطا تاعي، حطيت البطاطا تاعي تتقلى. الوقت اللي تقلى فيه البطاطا وليت العجينة تاعي زدت عجنتها شوية، ماشي بزاف، شوية برك، وحطيتها هاي باش ما تحبي بلاطو، تحبي القصعه اللي كنتي تعجني فيها، تحبي. انا عجنت فيها ديال الربيعيه صافي. واش درت لها غير شوية فرينه، راهي كبيرة تكفيني، وحطيت فيها. قسمت العجينة تاعي على 6، حنا في 6، قسمتها على 6، ومن بعد كيما نقولوا كربعتها وحطيتها في الربيعيه وغطيتها وخليتها تزيد تستراح. قد ما تستراح قد ما تجيك سهلة للتقراص. شوفوا كيفاش درتها. قلت لكم غطيتها وحطيتها استراحت. ومن بعد جبت الفرينة تاعي، رشيت الفرينة. وحليتها بالحلاله شوية. هذه الحلاله على الاول جاتني الكبيرة ما قدرتش نحللها طول، جبت الحلاله صغيرة حليت بالحلاله صغيرة، ومن بعد كملت بالحلاله الكبيرة. حليت العجينة كامل، ومن بعد هنا هاني جبت الحلاله صغيرة كملت حللتها بالحلاله صغيرة، وحليت العجينة كامل كيما نقولوها. شوفوا كيف راني وليت نحلها بيدي، حتى بعد وليت كملت حليت القرص في 6 كيما نقولوا. وباش طيبت هكذا، باش حطيت الطاجين يحمى، حلي رقي قد ما تقدري، و كيما نقولوا رقي قد ما تقدري وكسري قد ما تقدري باش تجيك العجينة خفيفة وما تجيكش وطيب لك مليح، فهمتوا؟ ها هي هنايا نشوف كيف راني نكسر فيها ونعاود. شوفوا هنا كيف راني نكسر ونعاود، ومن بعد وليت كملت حليتها بيدي، فهمتوا؟ وهي قد ما تستراح لك قد ما تحليها، وانت كي تعجنيها ما ديريش محلحله، ديريها normal. ها شوفوا قد ما تحلك ما اي تقطعت لي ماشي مشكل، وليت لميتها. ها شوف هاي العجينة تاعي، شوف معليش كيما هكا نقولوا تتقطع الحواشي والله معليش. ها شوفوا كملت حليتها على يدي. ها شوف راني نلعب بها بيديا، ما تلصق ما والو، قد ما تكسليها قد ما تتكسل. وليت كان الطاجين تاعي حما، لوحتها في الطاجين. كي تلوحيها كيما تلوحيها في الطاجين دوريها تدويرها زوج وقلبيها وزيدي دوري حركي ودوري. ها شوف كيف راني ندور فيها ونحرك. شوفوا كيفاش كيما نقولوا تنفخت، دارت هذوك كيفاش نقولوهم هذوك البويطات هذوك. كي دير لك العجينة تاعك هذوك الكشاكش تعرفي روحك باللي العجينة تاعك هي ناجحة وخفيفة، فهمتي؟ هاي هنا طابت، نحيتها طبقتها وحطيتها مع خوتهم. هنا نتيجة كنت هنا طيبت من قبل، طب حطيتهم فوق بعضهم وغطيتهم باش ما ينشفوش. هذه القرصه اللي بعدها شوف شفتوا هنا خليت الطاجين نشوف واش رحت ندير ووليت ليها. هاي هنا زيد نحركها، زيد شوفوا كيفاش تنفخت، هي تنفخت خير من الاخرى، قد ما تطول قد ما تستراح قد ما تجي خفيفة. هكذا خلصنا العجينة تاعنا كامل ونوليو نعمرو. دوك واش راح ندير؟ نديها مع خوتها. هاي العجينة هنا شوفوا تاعنا كيفاش خرجت، شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. شوفوا كي لميتها تلمت وتحلت، ما جات خفيفة وما كي تعودي تاكلي فيها ما تتعلكش، جات ساهله على المضيغ، فيها الزيت وجات خفيفة وجات بنينه، جات بنينه ما عندي ما نقول لكم فيها. دوك واش جبت انا؟ عندي هنايا شوية مايونيز، كانت قطعت القرعة كانت شوية في الكاع جبتها، ولواحد نص درت لها كيتشوب ونص ما درتلهاش. ندير شوية كيتشوب ندهن مليح كيما نقولوا. انا هنا ما عنديش المايونيز بزاف، سما دهنت غير شوي شوي. تاع عندك المايونيز ديري قد ما ديري لها قد ما تجي مليحة، ولا لا الفرماج طري هذاك تاع الطلي ديريها مليحة ثاني تجي مليحة. جبت الكبده تاعي والبطاطا تاعي نطبق على الجوية ونطبق من هي ونبدا نلف. هذه هي الطريقة تاع الملفوف، لفي باش لا يسميوه الملفوف كي نعودو نريليو فيه هكذا لفيه. هذه الاولى. نزيد ندير معاكم زوج ولا ثلاثة ونروحو نطيبو. ها نزلنا جبنا شوي مايونيز شوي الكيتشوب، هذا اختياري تحبي ديري ولا تحبي ما ديريش، mais كي ديري هكذا ما تجيكش ناشفة. تحبي ديري جبنه طرية كيما نقولوا فرماج طري، تحبي ديري العفسة تاع crème fraîche والحليب ثاني تجيك مليحة كيما تحبي. هاي هنا نقول لكم انا الكبده كي طيبتها ما نشفتهاش، خليت فيها شوية صوص باه كي ناكل كاسكروت تاعي نلقاه ما نلقاهش ناشف. نلقاه مشمخ، فهمتوا؟ مع المايونيز والكيتشوب جات قد قد. نص درت بالكيتشوب ونص درتو ب la sauce تاع الكبده بالديس، ما درتش كيتشوب. كاين اللي يحبها، كاين اللي ما يحبهاش. ها نزيد نكمل البطاطا تاعنا، وندير الكبده تاعي، صوص كبده تاعي، ونلف كما راكم تشوفوا هكذا ونلف. نقول لكم بالصحة والهنا. وجا واحد الملفوف ولا اروع، جربوه وما تندموش ان شاء الله. وما تنساوش تدعيوا لي، وما تنساوش الدعم، ما تنساوش ال partage، ما تنساوش تعليقات، ما تنساوش تعاونوني كما نقولوا. اللي دخل معنا مرحبا به، جديد مرحبا به. هاي هنا قلبتو للطاجين اللي طيبنا فيه، قلبنا ليه. دوك واش درت او شاعله، حطيت هذوك كما نقولوا الملفوف تاعنا، ونجيب حاجة ثقيلة ونتكا. انا عندي طبسي هذا قدهم قد قد، درت تكيت به ومن بعد نولي نقلب. شوفوا كيفاه حمر لي. وهي اللي عنده paninière يدير بها خير وخير. انا كاينه mais بصح رحت نجبدها ولا رحت نجبدها، نزيد نقلب ونزيد نضربها مرة ثانية، ونزيد ندير على الجوانب كما نقولوا على الجوانب حتى نشوفوا حمار كامل ونحيه حمار وكما نقولوا بدا يقرمش هكذاك. ها شوفوا كيف جا ولا اروع. كما راكم تشوفوا هكا. نزيد نقلب من الجوانب الاخرين، شوفوا كيفاه حمار وجاو ما شاء الله. ودرت كيما نقولوا قدنا في الدار، درت 6 لي كل وحده يقول لي زيدي لي وحده، وانا ما درتش بزاف، درت غير شوية. سما واش كان عندي الحوال في الدار درتهم هكذا. خطوة اخرى كي نحب ندير ال double، ما نديرش وحده وحده. ها هو هنا الملفوف تاعنا واجد، شوفوا كيفاه خرج معنا، خرج بنا ولا اروع. ها الملفوف بالصحة والهنا، شهيتكم في الجنة. دوك نقسمو وحدة تشوفوها مع بعضها، نقسموها تشوفوا كيفاه خرجت لنا. ها شوف même العجينة تاعو جات ما جاتش تتعالج، جات تقرمش، جات مليحة كي درنا لها الزيت. شوف ها الملفوف تاعنا، شوف ما خرجش ناشف وخرج بنين وخرج ما عندي ما نقول لكم فيه. ديروا بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله يصلح لكم ويجيكم بنين. وما تنساوش التعليقات، وما تنساوش les j'aime، وما تنساوش الدعم. هيا تفكروني كما نقولوا انتم عليكم بالدعم وانا عليا بالجديد. toujours نعطيكم فكاير مليح وبنين واقتصاديين كما نقولوا. دوكا وجاي العيد، تقدري تنحي طرف الكبده تاع العيد وديريها، تقدري تنحي طرف اللحم وترحيه وديريه. الطريقة هذه تقدري ديري بها كل. شوفوا كيف خرج، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ونقول لكم في لقاء واحد اخر، وفي فيديو واحد اخر، وفي وصفه واحدة اخرى ان شاء الله.